قال لك يا سيدي هذا واحد الراجل ناعس مع مراته في بيت النعاس. شوية مراته سمعت واحد الصوت بحال شي حد كيحل في الباب. قالت له يا الراجل نوض، راني سمعت شي شفار كيحل في الباب. قال لها يا المرا نعسي، راكي ناعسه مع السبع، ما تخافيش. جلست عاوتاني واحد شوية وهي تقول ليها الراجل راني قلت لك نوض، راه كيحل علينا الباب ديال بيت النعاس، راه شفار هذا. قال لها يا هاد المرا نعسي، راني قلت لك 100 مرة راكي ناعسه زعما مع السبع. شوية وهي تقول لها الراجل وراه الشفار هزني وغادي بيا. قال لها سيري راكي مخليه صبع في الدار. قال لك يا سيدي هذا واحد المكلخ مشى لواحد الجنازة، سول واحد المكلخ كتار منه، قال له شنو كيخدم هاد خونا اللي مات؟ قال ليه المكلخ الثاني حفار ديال القبور. هو يقول ليه سبحان الله اخويا، اللي حفر شي قبر لخوه المسلم كيطيح فيه. قال لك يا سيدي هادي واحد الشيبانيه داخله لواحد القهوة وهي تعيط للسرباي، قالت ليها ولدي الا بغيت نتقهوى بشحال القهوة؟ قال ليها السرباي 260 اميمتي. قالت ليه والسكر بشحال؟ قال ليها السكر فابور وعلى حسابنا. قالت لي عافا ولدي لما تعطيني واحد 2 كيلو ديال السكر. قال لك يا سيدي هادي واحد الشيبانيه دخلوها تقرا في محاربة الأمية. المعلمة فاش كانت كتقري فيهم كانت كتقول لهم واحد الجملة: دخل عمر إلى القسم وخرج عمر من القسم. العشية مشات الشيبانية للدار، سقساها ولدها الوليدة شنو قريتو اليوم؟ قالت لي علاها ولدي هذاك عمر خلانا نقراو شي حاجة، النهار كامل هو داخل خارج. قال لك هذا واحد الراجل طلع في الطوبيس وكان لابس صباط ديال 500 درهم. واحد الشيبانيه طلعت للطوبيس وعفطات لي على الصباط، قال لها الحاجة وحيدي رجليك عافاك، وراكي زعما عفطتي لي على 500 درهم. قالت له فينا هما ولدي؟ راهم طاحوا ليا. قال لك يا سيدي هادو واحد جوج دخلوا لواحد ال restaurant، واحد pauvre وواحد لاباس عليه. طلب ال pauvre الماكلة وكان طلب طبسيل ديال البصاره، واللي لاباس عليه طلب ال côtelette والشلاطه والقطبان والشوا، داكشي واعر و cinq cinq. ال pauvre بدا كياكل، شاف فيه هداك اللي لاباس عليه وقال ليه واخويا قول غير بسم الله بعدا، وراه الشيطان غادي ياكل معاك. قال ليه ال pauvre على الشيطان حماق، غادي يخلي الشوا وال côtelette والقطبان وغادي يجي لعندي ياكل البصاره. قال لك هذا واحد خينه تابع وحده من اللور وكينقر عليها، الزوينة هضري معانا، راني ناوي المعقول، راني بغيت نتزوج، راني بغيت ندير ولادي، شوفي راه عندي ال Range Rover وكنطلع في واحد العمارة جديدة وعندي شركة والاب ديالي عنده الفيرمات والبطويات ديال الحوت. غير هي دارت لعندو وهو يتخلع وقال لها بصح بعنا كل شيء. كانت السيدة خايبة بزاف. قال لك هذا واحد المعلم. سول واحد التلميذ ديالو في القسم. هذاك التلميذ كان مكلخ بزاف لاقصى درجه وما كيفهمش في الرياضيات وما عنده منين يجي ليها. قال ليه ولدي شوف نقول لك دابا، الا باك عطى لخوك 3 ديال التفاحات وانت عطاك وحده، شحال تساوي؟ قال ليه استاذ هذاك النهار غادي تنوض الحرب في الدار.